السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله هذا الفيديو تلقاكم بخير كما العاده والعوايد. دونك اون نوفيل فيديو اون نوفيل جورني. اليوم كما راكم تشوفوا اون فيتي لانيفرسير تاع راجلي. دونك في هذا الفيديو يكون ملتيبل روسيت، يعني كيفاش تبريباري اون تاب تكون مانيفيك، تكون بريستيجيوز بحاجات غير صغار. فرانشمون تقدروا ديروا يعني طابله تكون مانيفيك. دونك هذه هنايا كنا دونك لا في تاع لانيفرسير. دونك هنا جي بريباري هذوك لي بول اون شوكولا، تقدروا ديروهم هكذا في المول تاع سيليكون. انا جي بريفيري على بالكم لي سان فالنتين، مي بون فيت با سان فالنتين مي بون مي بون. دونك جي بريباري هاد لي بول او شوكولا en forme de cœur. Donc ils sont prêts. Donc خليتهم toute la nuit ماشي au frigo à température ambiante. خليتهم في الكراج تاعي يا température ambiante حتى عاودوا جمدوا. Bref, donc هنايا c'était la veille كما قلت لكم. J'ai préparé la génoise. انا j'ai doublé les mesures. Enfin درت 2 génoises. Donc la génoise basique تقدري ديري n'importe quelle génoise اللي حبيتيها. ما كان حتى يعني نيش نوريكم لي روسيت، كل وحده عندها لي روسيت تاعها اللي ناجحين. دونك انايا درت 4 اوف، ضربتهم بيان حتى لو فوليوم، فهي دوبلي دو فوليوم، مع 125 غرام تاع لو سكر او لا فاني. دونك نضربوهم بيان. اون راجوت de la farine tamisée plus la levure en 2 fois ou en 3 fois كيما تحبوا. On reste dans le thème toujours Saint-Valentin. نضحك parce que Saint-Valentin. On reste toujours dans le thème Saint-Valentin. هذا برك دي زيدي باش اي وحده تحب دير انيفرسير تاع راجلها ولا انيفرسير تاع عرسها ولا انيفرسير تاع وليدها ولا. دونك انا جي شوازي لو مول ان كور. Voilà, c'était l'occasion pour changer un petit peu le rond, le carré, le rectangle, tout simplement. Une fois la gymnase تاعنا درناها au four donc à 180 degrés pendant un quart d'heure, 20 minutes pas plus. On passe les wraps تاعنا au saumon et à la salade. هاد les wraps معروفين vite fait. donc شريت هاد les galettes de blé ولا galettes de blé اللي يديروا بهم لي تاكوس. شريتهم و j'ai étalé du fromage frais. تقدري تايطالي n'importe quel fromage. اللي ما عندكش تقدري ديري الفرماج تاع لي زامبرغر peu importe. وديري سوا لو جامبون هو هذوك لي شرائح تاع الدند هذاك فومي ولا جو سومون فومي كيما تحبوا. انا جلي في لا في هكذاك خليتهم في اوفري باش يقدروا هكذاك نسهل عليا لا جورني تاعي. درتهم في الفيلم اليمونتير ودرتهم او فري. دونك هنا اون باس فرانشمون اون باس او كانابي. لي كانابي هما لي بتيت بوشي فرانشمون فاسيل ا فير، ما نحتاجو فريمون يعني فيت في و تري فاسيل ا فير اي سي تري بون. دونك هنا سي ان كافيار دو طوماط، تقدروا ديروا الفلفل الاحمر تميكسيوه. هنا سي اون تابوناد فيرت. تابوناد فيرت هي غير الزيتون الخضر مع زيت الزيتون وميكسي. والكافيار دوبرجين سي لا ميم شوز، هي باذنجان مقلي ومرحي بزيت الزيتون. هذا ما كان با بلوس. ونحتاجو دي ترانش دو فروماج هكا، ونحتاجو لو بان دومي. انا جو بريفير هذا البان دومي سون كروت، خير يخرجوا خير بنان ويشدوا روحهم بيان.
فوالا البنات لاجيناس تاعنا هنايا كان طابت دونك نتلاقاو غدوه. دونك اون سو ريتروف لو لوندومان. هنايا دونك جي كوبي هذاك الفوقاني تاع لاجيناس تاعي. Je suis en train de l'imbiber بان سيرو على بالكم سيرو اللي غني على التعريف فوالا. ندير انا اون ميزور تاع السكر اون ميزور تاع الماء وديروا لو بارفان اللي حبيتو avec une tranche de citron ولا دي فريز ولا حبيتو. انا درت هنايا فريز. ولا كريم سي توجور كريم ماسكاربون شانتيي. ندير لكم لا روسيت رابط تاع لا روسيت تاع كريم شانتيي ماسكاربون اللي تحب نديرها لكم في ان بار دانفو. وهذا ما كان. دونك جي غارني افيك دي فروي. درت هنايا لي دي كيوي ودرت دي فريز. Donc je couvre toujours avec la crème chantilly très facile. هاد لا جينوز بلا غير ما تدير لكم بزاف الوقت و فيت في بيان في وتحط لكم حاجه يعني يدير لكم حاجه روعه. دونك توجور avec la crème chantilly mascarpone. درت جي كوفير تو الغاتو. وهنايا درت لي زامون ديفيلي. نبان لكم شويه محروقين من التليفون تاعي شويه عيان مي بون معليش. دونك سي دي زامون ديفيلي حمصتهم شويه وديروا تو لو تور كامل. ولا حبيتو عندكم ان بسكوي ولا تقدروا ديروا تو ولا تحبوا ديكوريو avec un autre décor. Il y a pas de souci, c'est à vous de choisir. وهنا البنات الكاميرا تاعي في الكاميرا تاعي التليفون تاعي اطفالي كنت نفيلمي بالتليفون تاع راجلي. دونك سي تو سكو جي بو ريكوبيري. دونك درت لي بتيت روزاس تري سامبل ما فيها لا حتى حاجه ما فيها حتى حاجه يعني اسمو كل وحده كيفاش حبت تزين الكاطو تاعها هي ولو غو تاعها وهي واش تحب فوالا. Voilà, on décore avec des fruits. انا عندي كانوا عندي لي fruits. Bon, tu peux faire نهضر معاك انت. تقدروا ديروا دي شوكولا بو امبورط كيفاش حبيتي تزيني سيداتي ديريها كيما حبيتي. ديري لي fruits ولا ديري شوكولا ولا ديري واش عندك في الدار ديري. فوالا سيداتي ولا غير خليتها هكا. يعني لكم الاختيار في التزيين البنات كيما تحبوا ديروا واش حبيتوا. دونك اون باس هنايا لي كانابي اللي بريباريناهم البارح pour les finitions, pour les dernières finitions de présentation. دونك انايا نعطيكم جوست لي زيدي وانتم ديروا واش حبيتوا. يعني لا ديكوراسيون سا ريست توجور بيرسونيل. كل وحده كيفاش تشوف. كاين اللي تشوفها بهذه زيرو ماشي شابه. كاين تقول ايه سي فري سي بو مي جو بو فير ميو. دونك à vous de faire et à vous de faire marcher votre imagination. Voilà. فوالا لي ريزولتا البنات فرانشمون هايل وبنين. اون باس او فراب تاع لو سومون اللي جوزناه باختو اللي درناه لا في. دونك هنايا راني نقطع فيه ونخلي لكم لا ديكوراسيون لكم الاختيار. هادو سي دي بتي بسكوي تباعو هكا فرانشمون ils sont trop bons même هكذا ناتشور ils sont trop bons. c'est des biscuits salés تلقاهم في ليدل في كارفور تلقاهم بارتو. انا جي اشتي عند ليدل. درت لو طون والخيار كما راكم تشوفوا وعندي دو فرomage فري. دونك نخلط كلش pour faire des petits canapés tout simplement. ça s'appelle des canapés ou des apéritifs ou là voilà. فوالا البنات لو ريزولتا فرانشمون خرجوا هايلين وبنان وخفاف وما يقهموش. سي تري تري بون سي ديليسيو. دونك فات لي شويه لا فارس تاع لو طون مع لو فرomage ا تارتيني هذاك. درتهم دي بتي بولوفون اون فيت درتهم شريت لي بتي بولوفون
من عند كارفور و j'ai mis avec une olive من الفوق زيتونه من الفوق ça fait l'affaire. وهاد لي تورتيا يتباعوا هكا كيما راهم تلقاوهم عند كارفور درت فيهم لا غواكامول تقدروا ديروا واش حبيتوا. Ouais, البنات, on passe les verrines sucrées. Donc, là, j'ai fait une sorte de salade de fruits. Enfin, j'ai mélangé les fruits pour avoir la couleur arc-en-ciel. C'est très facile à faire. تقدروا ديروا واش حبيتوا. وكان كانوا عندي الكيسان كبار يكونوا خرجوا خير شابين, mais bon, j'avais que ça, donc نديروا avec les moyens du bord. وانا البنات سي دي فيرين او كيوي قعد لي شويه الكيوي قلت لها ما نخسرو سي با غراف سا فا فير جولي دونك جي مي لو كيوي من تحتها avec une crème mascarpone ou des tranches de kiwi من الفوق j'ai râpé un zeste de citron enfin du citron درت من الفوق un zeste de citron franchement خرجوا trop beau et trop bon. وهنا سي دي فيرين سبيكولوس فريز توجور كريم ماسكاربون يخرجوا ثاني شابين وبنان وهايلين. On passe les verrines تاع chocolat, enfin les bols تاع chocolat اللي درناهم لا في لا راكم شايفين درنا لا في درنا هذوك لي بول تاع الشوكولا يعني تكسروا لي شويه سور الكوتي مي بون سي با غراف ماشي حاجه تكسر لي واحد ماشي تكسر لي وليدي عطاه الحس كيما قال لك. بريف دونك من تحت درت لهم ان بسكوي ديروا نيمبورط كال بسكوي بيمو ولا نيمبورط دي ترانش دو بانان دي بتي دي دو بانان درت لهم كراميل ولا كريم اللي درتها من الفوق كريم ماسكاربون درت لها ليكستري دو كافي ولا كابوتشينو ولا اللي عندكم لا كريم تكون او كافي. هادو تاني البنات سي تان ديليس ديروهم وما تندموش عليهم. راكم تشوفوا البنات بلي avec des choses très très faciles تقدروا ديروا une très très belle table des verrines avec surtout la crème mascarpone اللي عندكم لا crème mascarpone ماشي بزاف لا crème mascarpone تقدروا ديروا لا crème pâtissière تقدروا ديروا لا crème موسلين تقدروا ديروا لا crème au beurre اللي يحبوا لا crème au beurre سي تري crème chantilly كيما تحبوا يعني لو شوا يغسل لكم كل وحده وكيفاش. على بالي بلي الماسكاربون ما كاينش بزاف في الجزائر دونك يعني ديروا او ميو كيما حبيتوا avec rien تقدروا ديروا une belle table. On reste toujours في le thème Saint-Valentin. دونك تحب دير هاد لي سيرفيات لو بلياج تاع لي سيرفيات en forme de cœur. دونك راني وريت لكم كيفاش نديروا هذوك لي سيرفيات سي تري جولي. تحب دير هكذا لانيفرسير ولا الانيفرسير تاع راجلها ولا المارياج ولا ميم يماها باباها يعني لامور سي با باسكو يماك وباباك ما توري لهمش لامور تاعك pour tes enfants pour tes parents pour tes frères pour tes sœurs n'importe quelle personne tu peux lui faire des cœurs. وهذيك لا سالاد دو فري اون باس من الحاجه لحاجه. وهذيك لا سالاد دو فري درت لها موخيتو غازوز ولا يكون هذاك ترانسبارون حمود داك الابيض هذاك يخرج هايل بور فير هذاك لو جوج باسكو جو فولي با فير ان جو يكون هكذا تاع غرونادي ملاي ينحي كاع هذيك لا كولور تاع لي فروي. فوالا دونك هنا البنات راني نوري لكم لا طابل انفين فيني مع دي كانابي كيما راكم تشوفوا لي بتي فولوفون كاري. لا طابل زينتها تري تري بيان لو غاتو دونك نخليكم مع لا فيديو. Je voudrais souhaiter quand même un joyeux anniversaire لراجلي à tes 100 ans inchallah كل عام وانت بخير.
Voilà البنات avec peu de choses يعني نقدروا نديروا une très belle table une très belle table يعني on reçoit يعني الناس بالطبع انا j'aime beaucoup recevoir les gens ونحب j'aime beaucoup dresser les belles tables هكا كاع لي anniversaires تاع ولادي اللي تبعوني في انستغرام راهم على بالهم j'aime beaucoup décorer j'aime beaucoup recevoir surtout ونحب نكرم الضيف تاعي ونحب نقيمه tout simplement donc n'oubliez pas de vous abonner de liker et de partager surtout de commenter هاد la vidéo donc ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير تهلاو في روحكم سلام